يا سيدي يا فضيلة الشيخ، أنا أريد أن تشرح هذه القصة. هل عندك ما تريد إضافته على كلام الشيخ؟ عن هذه الأحوال التي واجهها الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى في بغداد، يذكر محمد بن يحيى الحلبي في كتابه قلائد الجواهر أحوال في بغداد وأحوال الشيخ في بغداد، كيف كان يعيش. هو جاء لطلب العلم وترك جيلان وأتى إلى بغداد لكي يتعلم ويأخذ ويدرس العلم والصلاح والهدى. لكن عندما وصل إلى بغداد رأى كما ذكر الشيخ المنكرات والأحوال السيئة. يقول محمد بن يحيى حلبي في قلائد الجواهر: قال الشيخ عبد القادر الجيلاني: وقع في نفسي أن أخرج من بغداد. لماذا؟ ليس لأجل أمر آخر، بل لكثرة الفتن التي بها، هناك فتن كثيرة. فيقول: فأخذت مصحفي وعلقته على كتفي ومشيت إلى باب حلبة لأخرج إلى الصحراء. كان يريد أن يذهب إلى الصحراء ويترك المدينة. فقال لي قائل: أين تمشي؟ كما قال هو لا يرى ولكن يسمع الصوت. قيل له: أين تمشي؟ فيقول الشيخ عبد القادر الجيلاني: فدفعني دفعة خررت منها وقال: ارجع فإن للناس فيك منفعة. في بغداد، لو هو مكث في بغداد للناس فيها منفعة عظيمة، فيقال له: ارجع إلى بغداد فإن للناس فيك منفعة. فقلت: إيش علي من الخلق؟ أنا أريد سلامة ديني، أنا أريد سلامة ديني. فقيل له: ارجع ولك سلامة دينك. فيقول: ولم أرى شخص القائل. فلما كان من الغد اجتزت بالمظفرية، ففتح رجل باب داره وقال: يا عبد القادر تعال. فجئت فقال لي: إيش طلبت البارحة؟ أو قال: إيش سألت الله بارحة؟ فسكت ولا أدري ما أقول، فنسيت ما قلت وسألت الله. فاغتاظ مني ودفع الباب في وجهي دفعة عظيمة. فلما مشيت قليلا ذكرت الذي سألت الله، ووقع في نفسي أنه من الصالحين أو من الأولياء. فرجعت أطلب الباب فلم أعرفه، فضاق صدري. وكان ذلك الرجل الشيخ حماد بن دباس رحمه الله تعالى. ثم عرفته وصحبته وكشف لي ما كان يشكل علي. وكنت إذا غبت عنه لطلب العلم ثم رجعت إليه يقول: إيش جاء بك إلينا؟ أنت فقيه، سر إلى الفقهاء. فأسكت، وكان يؤذيني ويضربني، فطمع في أصحابه لكثرة ما يرونه. هم يرونه الشيخ يؤذيني ويضربني، وجعلوا يقولون: أنت فقيه، إيش تعمل هنا؟ فلما رأى الشيخ الناس يؤذونني غار علي، فقال لهم: لما تؤذونه؟ والله ما فيكم مثل أحد، أنا أؤذيه. يقول الشيخ: أنا أؤذيه لماذا؟ لأمتحنه. فأراه جبلا لا يتحرك. انظروا، يقول الشيخ، لا يقول تلامذته وجبل، بل يقول شيخه ومربيه: أنا أراه جبلا لا يتحرك. فكان الشيخ أمام المصائب في طلب العلم مثل الجبل لا يتحرك. هكذا كان استقامته وثباته على المصائب، في مواجهة المصائب، وهكذا كان الشيخ مدى أيامه في بغداد.